السلام عليكم أوفياء الصفحة داخل وخارج الوطن، نتمنى كامل راكم بخير وفي صحة جيدة. حبيت برك نصحح واحد المعلومة متداولة في عالم الببغاوات في الجزائر. هي يقولوها بزاف الناس اللي ما يعرفوش، يعني الناس المبتدئة ولا الناس اللي غلطوهم. بزاف ناس يعيطوا لي يقول لي خويا ماريو، ماشي بزاف بزاف يعني ماشي يعيطوا لي كل يوم، يسقسوني بزاف السؤال هذا بزاف. الناس اللي ما تعرفش نهار يعيطوا لي يقولوا لي خويا ماريو عندنا perroquet في الدار، est-ce que لازم نجيبوا له شريك ثاني، يعني est-ce que لازم نجيبوا له واحد كيما هو باش يونسو. انا السؤال اللي نطرحه واللي طرحته عليهم نقول له خويا العزيز، انت راك حاب تكوبلي ولا راك حاب تربيه في الدار؟ يقول لي لا، يقول لي ماشي باش نكوبليهم، باش يتوانسوا برك. شوف خويا العزيز، انا نصحح لك المعلومة هذه. ال perroquet ينجم يعيش وحده مع العائلة في الدار، تولوا نتوما الشركاء تاعو، سواء كان راجل سواء كان مرأة سواء كانوا عائلة complète. المهم ال perroquet يتونس معاكم، الا حطيتوه في صالون ولا في بيت ولا باش تحفظوه الهضرة، تجبدوه تلعبوا معاه دايما، تعلموا له الهضرة، ينجم يعيش وحده normal عادي. C'est pas comme les oiseaux هذوك ال bec-croché يجو صغار، c'est pas un inséparable. Le perroquet c'est pas un inséparable، يعني ماشي لازم تجيب له شريك تاني باش يعيش ولا باش يهضر ولا باش يلقى روحو. تما يعني يقدر يعيش وحده مع عائلة هكذا خوتي. هذه هي المعلومة اللي حبيت نصححها. هذه معلومة خاطئه متداوله في عالم الببغاوات في الجزائر. تسمى مجمع انسان عنده perroquet في الدار، الا حبيت تجيب نوع اخر معليش، مثلا انت عندك gabonais وسمعت باللي l'amazonie يهضر كيما ال gabonais او خير منه، تقدر تجيبه معليش، ماشي مشكل، هو في cage والاخر في cage. اما انك تقول لي gabonais تاعي راني حاسو، جاب لي عقلي، راني نحس فيه باللي حب يتكوبل. انا قلت لك الا حبيتي تكوبلي جيب زوج ماشي مشكل. الا حبيت تكوبلي perroquet تاعك، الا مثلا عندك زعما perroquet عنده فايت 5 سنين cage ولا 6 سنين وحبيت تكوبليه، معليش جيب له شريك تاني، الا كان mâle جيب له femelle، ولا كانت femelle جيب لها mâle. اما انك تقول لي قالوا لي لازم وانا مانيش رايح نكوبلي، هذه خويا العزيز ما هذه معلومة خاطئه، وانا مسؤول على واش راني ننصح فيك. تما حنا الحمد لله، حنا نهار بدينا كنا نكسبو perroquet واحد normal عادي، perroquet واحد ويعيش ويهدر وما شاء الله كاع. واحيانا طحنا في des caractères des perroquets والله ما يحب كي تجيب له perroquet واحد اخر والفك نتايا هكذا. خوتي ان شاء الله المعلومة هذه تكونوا فهمتوها مليح، والمعلومات اللي نحط فيهم لوجه الله، وباش نصحح الغلطات اللي راهي المعتقدات اللي راهي الناس تعتقدها في عالم الببغاوات هدايا. واللي حاب ياخذ بالنصيحة مرحبا به ويطبقها، وان شاء الله ما تكون حتى حاجة باذن الرحمن، لانه دائما اقولها انا مسؤول على ما انصح وارشد به، ولست مسؤول على ما ينصحه غيري. لانه بزاف ناس يجوا يسقسوني يقول لي بصح راهم قالوا لي، بصح راهم قالوا لي ماشي كيما انت. يا خويا العزيز كي تحب تجي تدي من عندي نصيحة ما تجبدليش الناس، الله يفتح عليك. انا ننصحك بواش انا راني نجرب وبواش نعرف وبواش راني عايش مع هاد الطيور. حاجة اخرى مانيش مسؤول عليها، وما تقدرش تطبق نصيحتين مختلفتين في perroquet واحد، لانه خاصة اذا كانوا منتقدين كما نقول حنا، المعلومات تاعي تقول هكذا وتاع واحد اخر تقول هكذا، ما تقدرش تطبقهم في زوج على ال perroquet تاعك هكذا. Bon الا كانوا في زوج المعلومات صحاح معليش، انت وين يرتاح قلبك تبع. حنا ما راناش رسل وما راناش انبياء باش لازم تتبعونا، لكن ربي راه موفقنا في حاجة تاع خير الحمد لله، راهي ان شاء الله تكون ترضي ربي سبحانه، واش رانا نفيدو الناس لعل نلتمس بها رضا الله، وارضاء الناس غاية لا تدرك، وارضاء الله غاية لا تترك. وان شاء الله لوجه الله وفي وجه هاد الحيوانات اللي رانا ننصحوا على جالهم، ان شاء الله ربي يتقبل برك ويجعلنا عند حسن ظنكم ويوفقنا لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.